سلام ليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله يلقاكم فيديو تاعي وانتم فرحانين. راني فرحانة بزاف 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 اللي عاود تلاقيت بكم في فيديو جديد، فيديو كما تبغوه نتوما، كما راكم متمنينه، فيديو تاع المشتريات الشهرية لشهر نوفمبر. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وينال الاعجاب تاعكم. ما تنسوش ديروا لي j'aime، partage وبزاف بزاف بزاف les commentaires. نحبكم ونموت عليكم. Bon، تبعوا معايا هذا الفيديو، غادي كامل نقول لكم الاسعار وغادي كامل نقول لكم شريت في هذا الشهر. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. Donc غادي نبدا لكم ب la farine. Bon، انا شريت 5 كيلو، تقامت لي 27000، يعني 27000. وشريت تاني سكر، شريت كمية كبيره، شريت 6 تاع الكيلو، سما 6 كيلو وجاتني ب 54000. وكما تعرفوا دوك انا السكر ما غاديش نستعمل هادو les 6 kilos، donc غادي نستعمل 3 kilos pas plus، وهذيك 3 كيلو الاخرين غادي ندسهم للشهر الجاي ولا نهار اللي نسحقهم ثاني نجبد بهم، surtout الا كنت غادي ندير كاطو ولا c'est sûr غادي نحتاج. Donc انا شريت بزيادة وغادي ندس، كما قلت لكم غادي ندس اللي يبقى لي. Donc انايا كما قلت لكم كنت باغي نعمر هذيك بيت الخزين، donc هذه هي، راني نشري بزيادة ونخلي. من بعد نوريكم كامل شا لميت في الشهر اللي فات، وهذا الشهر ثاني كي يبقى لي غادي نوريكم شا لميت. وهنا عندي paquet تاع الجومبو، هذا paquet جومبو فيه 16 cubes. Bon، شريته ب 21500، يعني 21000 ونص. وهذه ماغاري تاع ماني شريتها ب 17000. وشريت لاتاي، شريت 4 paquets، جاتني 26000، بمعنى 26000. يعني paquet تاع لاتاي، يعني علبة تاع لاتاي تكون دير واحد 7000. وهنايا ال thon، ال thon هذا كاين thon à l'huile، يعني ال thon تاع الزيت، شريته 22000 ونص. وال thon تاع الطوماط شريته 21000 ونص. وهنايا les flans، هاد ال flan كانوا حاطينه promotion في هذه السوبرات، كانوا دايرين 10 ب 22 الف ونص. وهذاك الدانون كانت الوحدة دير 3000، يعني 3000. ودوك تشوفوا معايا في الفيديو شريت هنايا طوماطيس، يعني هذيك la tomate concentrée سيكا، دير 11000، بصح ماشي شابه كامل، هي تكحل المرقه تاعكم، يعني évitez وها، ما تشوش هذه la marque سيكا، ماشي شابه. انا عن تجربه تاعي وللامانة نقولها لكم. Bon، شريت تاني ديول 16000، يعني 8000 الوحده، 8000 يعني 8000 للوحدة تاع الديول. هذه تاع جداتي شابه بزاف. وشريت هذيك الكاليطه صغيرة دير 3000 تاني لل paquet واحد، شريت زوج. Bon، هذيك الكاليطه صغيرة شريتها غير لولادي، donc شدوا لي فيها شريتها لهم. ودوك تشوفوا معايا تاني شريت paquet زوج تاع جامبو، تسمى شريت deux paquets باش يقدوا لي كامل شهر. وهذاك الجامبو ديال كما قلت لكم 21000 ونص. وانا هذا الجامبو نبغيه بزاف parce que ما فيش arrière-goût. Bon، هو غير بنن لك الماكلة بصح ما يقعدش فيه هذاك le goût اللي ماشي شباب وكامل. Donc انا شريت deux paquets، ما غاديش نستعملهم كامل، بصح كما قلت لكم غادي ندس منهم. وهنا تاني غادي تشوفوني شريت زبيب. Bon، شريت غير قيس 30000. Bon، هذا زبيب شباب، جابوه جديد وكامل، donc profit يت انايا وشريت هذه الكمية. وشريت تاني الحمص، شريت غير حساب 20000. هما راهم حاطين الحمص 20، ماشي 25 mille يا ربي، 52500 للكيلو. Donc غلاوه الحمص، على بها كانوا قاطعينه، كانوا قاطعين الحمص وكانوا قاطعين اللوبيا غير باش يعاودوا يطلعوا les prix تاعهم ولا 52000. Donc انا شريت واحد 20000 كيما هكاك. المهم كما قلت لكم الحمص راهي دير 52 الف ونص. وهنا مارغرين سول راهي دير 9000، يعني 9000. والموتارد هذا الموتارد اللي غادي نوريه لكم دروك شباب بزاف، الا لقيتوه غير شروه فلوريال، هذا يدير 11000 ونص، وهو غادي يشد لكم بزاف بزاف، تستعملوه في المشاوي ولا تستعملوه هكا من تبغوا تطلعوا المايونيز ولا ديروا هذيك شويه، تما غادي يشد لكم بزاف. وشريت هذا الخبز، هذا الخبز يديروا به les sandwichs كامل، يدير 4000، فيه ستة، تستعمله les sandwichs كامل. وشريت ثاني كازامي ثلاثة ب 10000. انا هذا غير الصغار، donc انا ما ناكلش هذا كازامي كامل، ما يعجبنيش كامل هذا كازامي، mais ولادي toujours يشدوا لي فيه، donc شريت لهم 3 paquets. وشريت هذا الفرماج باش نستعملوه في les pizzas و les gratins، انا شريت ربعه، c'est-à-dire عندي chaque semaine ندير اما غراتان ولا بيتزا ولا فايده، انا نستعمله في هاد الصوالح. Bon، نسموه بلانكو، شريت ربعه ب40000، يعني 10000 للوحده. وهذا هو كازامي اللي قلت لكم عليه. ما نبغيهش. هذه هي اللي نقولها لكم، ما نبغيهش. وكان زعما نصيب ما نعطيهش لولادي، خاطر هو غير صحي وماشي شباب كاع. انا le goût تاعه كاع ما يعجبنيش، donc خلينا منه. هنا شريت الرشته. الرشته هذه راهي دير، قراو تشوفوا، نشوفكم le prix تاعها. الرشته راهي دير 14000، اسمها عجائن مزيان. هذه انا جربتها وشابه بزاف هذيك الرشته. وشي ثاني هذه طوماطيس concentrée فيد، دير 16000، لا يا ربي، دير 15000، تسمى 60000. شريت ربعة ب60000، c'est-à-dire حتى les tomates concentrées زادو فيهم prix، كلشي زادو فيه. دوك تشوفوا تاني كسكس ماما، شريت زوج 32000، يعني 16 mille الوحده، 16000 لل paquet تاع كسكس ماما. وشريت ثاني كسكس واحد اخر سموه كسكس الحارة يدير 15000. وكسكس البركة هذا fin، يعني رقيق رقيق، درت هذا للسفه وكامل، شريته 16500. وهنايا الروز شريت 2 كيلو 29000، ها voilà le prix تاعها 29000. يعني هذا 2 كيلو انا غادي يكفوني كامل الشهر ويبقى لي منهم غير واحد شويه، parce que ولادي يبغوا بزاف الروز. ونعاودو نولو هنايا، غادي نوري لكم la façon. هذا stick يدير 9000 و top يدير 12500. donc la façon هذاك top يدير كما قلت لكم 12500. انا شريت غير قرعه قرعه، كانت عندي وحده من قبل. وهنايا شريت هذا ال fromage تاع Mondor ديال 35000. وشريت قرعه تاع الخل ثاني تاع هذه ام وليد دير 7000. وهذاك ال sole، هذاك السمن، والله ما راني عاقلة le prix تاعه، parce que شريتهم غير من عند supérette اللي كانت حدانا هنايا صغيره. donc هادو اللي شريتهم كامل في هذا الشهر. ودوك نوريكم تاني زعما التكملة تاع هادو المشتريات، parce que كانوا يخصوني بزاف صوالح كيما الزيت وايزيس و les pâtes وكامل، كنت شريتهم في نهار واحد اخر. دوك نعاود نوريهم لكم ونقول لكم prix تاعهم كامل. donc شوفوا الشيرات، هادو كامل المشتريات اللي راهم فوق la table، هادو جاتني 6000، يعني 600 الف. انا شريت كامل المشتريات تاوعي كامل اللي نحتاجهم في هذا الشهر، صوالح كاع nécessaires كيما نقولوا. يعني ما كانش هنا كماليات ما غير الياغورت وهو ضروري للاطفال. donc هادو غير nécessaires جاتني فيهم 6000. ونزيد معاكم تاني اللي غادي نزيد هذاك الزيت وهادوك les pâtes وكامل، جاتني واحد 200 mille كيما هكاك. سما en tout كلشي جاتني واحد 8000، يعني 800 الف. بمعنى انه بمصروف تاع 800 mille حتى 1 مليون تقدروا تصرفوا وتقضوا كامل الصوالح تاع الشهر اللي تحقوهم، ومن بعدها ما تروحوش تشرو في ravitaillement ولا، و même غادي تفضلوا منهم يبقى لكم في بيت الخزين وكامل. وكل واحد على حساب الاسرة تاعه، يعني مش عاد تتكون، كان يتكون من ربعه، كان يتكون من خمس افراد حتى ست افراد. انا راني دايرت لكم هذا المصروف حتى ست افراد، يعني يقدر يكمل لكم كامل شهر. وكما راكم تشوفوا هنا شريت زيت تاع 5 لتر، هنا شريته ب65000. هادو 5 يطرو تاني انا ما غاديش نكمل بهم كامل شهر، انا نحتاج غير 3 لتر ولا 2 litres et demi. Donc انا شريت 5 يطرو باش يقعد لي. ها هو السعر تاعه، 5 لتر تاع زيت إليو يدير 65000. وشريت تاني ايزيس، شريت زوج قارورات تاع الايزيس 36000، يعني 18000 للقرعه تاع الايزيس. وثاني في les pâtes شريت paquet تاع vermicelle يدير 9500. وشريت ثاني paquet تاع مقارون يدير 16000. و spaghetti، bon شريت غاريدو، شريت 4 paquets، خاطش انا بزاف نستعمل سباغيتي، غادي ندير لهم chaque semaine ندير لهم paquet تاع spaghetti. Donc غاريدو راه يدير 12000. قهوة ميل ان شريت deux paquets، يعني زوج علب، 30000 ال paquet واحد، donc جاتني 60000. Donc البنات هادو هما المشتريات اللي شريتهم في هذا الشهر. المشتريات الاولى نقاموا لي 600 mille، يعني 600 الف، وهادو تاع الزيت و les pâtes والقهوة نقاموا لي 265. En tout كامل جاتني واحد 800 mille وشوية كيما هكا. وهنا البنات راه الفيديو تاعي راه قريب يكمل. ما تنساونيش ب les j'aime و les partages وبزاف بزاف les commentaires، وديروا لي abonner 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 بزاف. ونقول لكم نحبكم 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 بزاف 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 يا الغاليات. سلام.